السلام عليكم مشاهدي فوت اناليز دي زاد. اليوم راح نطلعوا شويه على المستوى، نهضروا على مونتشيني والثوره اللي دارها الفريق الايطالي بعد الاقصاء تاع التصفيات في 2018 امام فريق سويدي، بعيدا على صحافه العار والساندويتش وبلاطوهات المقاهي العموميه التي لا تشاهد حتى المباريات. اخر مره كانت المقابله تاع دورتموند مع مانشستر سيتي، جابوا محلل من الدار. لما سألوا الصحفي على التحليل قال له والله ما شفت المباراة، لكن صحابي قالوا لي. والمعلومات اللي راح تشوفوها في هذا الفيديو من الصحفي جيمس هورنكاسل اللي تابع السيت سبيسياليزي اتليتيك. الخصوصية تاع هذا السيت انه عندهم دي جورناليست سبيسياليزي في فريق واحد، معناها لا جوفنتوس، ريال مدريد، الفريق الوطني الايطالي. كيما هذا جيمس مختص في الفريق الايطالي وبس. معلومات قيمة، دائما عندهم الأسبقية في المعلومات. هكا باش نقدموا لكم حاجة نوعية ونطلعوا شوية المستوى. بون ليليميناسيون تاع ليكيب ديطالي في 2018 في الكأس العالم الروسيا كونتر لا سويد سيتي ان شوك مونديال. علاش؟ لأنه أول مرة فريق إيطالي ما يتأهلش كأس العالم بعد 60 سنة. وتاني راك تهدر على فريق إيطالي اللي هو تينور، سي ان تينور دي فوتبول مونديال، 4 كؤوس عالم. دونك سيتي اون كاتاستروف لي فان ايطاليان. وانا نشوف على دو ايماج فريمون ايزون ماركي لو فوتبول مونديال. سيتي البكاء تاع الحارس بوفون، وتاني لو ريفو تاع دي روسي كي حب يدخلوا لونترينور كونتر لا سويد. قالوا علاش تحب تدخلني انايا وعندك انسيني في البون؟ قالوا لازم نماركيو دوكا، علاش تدخلني انايا ميليو بلوز او موان ديفونسيف دي روسي. كان رفض الدخول ويشارك في المهزله هذيك. دونك هادو لي دوز ايماج لي ماركاوني انا بزاف. كيما سيتي لا تسمى نكومباريها مع ليكيب تاع لاجيري في 2018 اللي كان المستوى متدني وكان المورال تاع لي جوار تسمى او بلو با. È una cosa abbastanza difficile e quindi in un momento così difficile ho pensato che forse poteva essere un momento giusto e ripeto, credo che ogni allenatore poi alla fine aspiri a diventare CT della nazionale. مور ليليميناسيون تاع ليطالي كونتر لا سويد لا كوب دي موند تاع لا روسيا 2018، لو كوميتي اولمبيك ايطاليان يلا ديزيني دو كوميسيونير باش يديروا ان اوديت ويديروا تقييم علاش لحقت ليطالي لهذيك الدرجه تاع الاخفاق. وخيروا اليساندرو كوستا كورتا المدافع الانيق تاع ميلوانسي القادم باش هو يخير المدرب الجديد تاع ليكيب تاع ايطالي. كوستا كورتا كان دار تصريح المagazine اتليتيك، قال لهم كي كونتاكتا روبرتو مونتشيني قالوا بلي عاود شاف الماتش تاع لا سويد وشاف بلي ايموبيلي و بيلوتي جوزو تسمى لا بليبار دي طون تاع الماتش في لا زون ديفونسيف تاع ليكيب ديطالي. قالوا حبيت نشوف اون ايكيب لي تاتاكي ولازم السمايلي تيطون يحبسهم العقليه تاع الكاتيناتشو اللي ولات ما تمشيش في اوروبا. مونتشيني كان قبل العرض ديالو. مونتشيني عنده 3 زيليمون اللي ساعدوه بزاف باش يبدل اللعب تاع الايطالي. بريميرمون ليكسبيريونس اللي خداها من عند لي زونترينور ايترونجي اللي لعب عندهم، اللي هو غوران إريكسون لو سويدوا، ولعب تاني عند فوجدان بوسكوف. والعنصر الثاني هو الاكسبيريونس تاعو مع لي كلوب ايترونجي كيما مانشستر سيتي، تانيك غالاتا ساراي وزينيت سان بيترسبورغ. وما نساوش تاني العمل اللي راهم يديروا فيه في ايطاليا في الفئات الشبانيه اللي يتبعوا في التخطيط تاع المدرب الكبير والقديم تاع ميلو اسي اريغو ساكي. دونك هادوما العناصر اللي عاونوا بزاف مونتشيني باش يبدل اللعب تاع الفريق الايطالي اللي ولات اون ايكيب بلوز او موان اوفونسيف. كي نشوفوا تما نقارنوها مع لي دي ديرني زاني كيفاش كان الفريق الايطالي يلعب.
بعد خسارة تاع المقابلة تاع السويد كانت الاستقالة تاع رئيس الفيدرالية الإيطالية وكذلك المدرب جامبيرو فانتورو. في أوروبا مازال عندهم عقلية الاستقالة كي يكون الفشل، احنا الله غالب ما عندناش في البلاد. جامبيرو فانتورو كان يلعب الكاتيناتشيو، عقلية الكاتيناتشيو بامتياز. هاد العقلية اللي جابت 4 كؤوس عالم الفريق الإيطالي، بصح الفرق أنه الفريق الإيطالي كي كان يربح كؤوس العالم بالكاتيناتشيو كان عنده قناصين في الهجوم كيما روسي في 82 ولا توتو سكيلاتشي، كان عندهم فيليبو إنزاغي، دايما يخرجوا لك مهاجمين قناصين، تسمى فرص قليلة مي كانت الفعالية كبيرة في الهجوم. كان عندهم فيري تاني مهاجم قوي، فيري في العطاك. فكرني في شيخ سعدان الله يطوله في عمره. شيخ سعدان يلعب 5 مدافعين، بصح شنو خانته الفعالية في الهجوم مع ما كانوش عندنا مهاجمين هذاك الوقت مع غزال وفريق كيما سلوفينيا فريق ضعيف فاز علينا في كأس العالم. هذه كي تلعب الكاتيناتشيو بامتياز ما يكونش عندك هجوم تخلصها غالية. في شهر ماي 2018 تم تعيين روبرتو مونتشيني كمدرب وطني للفريق الإيطالي. Donc le contrat de Roberto Mancini مع la fédération italienne c'était un contrat gagnant-gagnant. La fédération italienne كانوا يسحقوا un entraîneur عنده شخصية يعرف يجيري لي ستار وياخد لي بون ديسيزيون كيما مونتشيني. ومونتشيني كان طاح في اون بيريود وين لازم يرونسي لا كارير ديالو دونترينور. دونك سيتي ان كونترا غانيون. مونتشيني زادولو في الكونترا ديالو حتى ل 2026 باسكو في العام الاول بداو يجيوه دي كونتاكت مع دو غران كلوب اوروبيان، كونتاكتيوه دو غران كلوب ايطاليان. ليكيب ديتالي تكاليفياو لورو افيك 3 ماتش قبل ما يخلصوا لي زيميناتوار. طلع في الكلاسمون تاع لا فيفا نيميرو 21 وين طلعهم نيميرو 7 مون، ولحق اون سيري قبل لورو تاع 27 ماتش سون ديفات. دونك مونتشيني زاد لا سيرينيتي اللي كانت ناقصه في ليكيب تاع الايطالي، وكاليفيهم مونتشيني النيشن ليغ دومي فينال اللي راح تلعب في اكتوبر. كان يعتمد بزاف على لو تريو انسيني جورجينيو وثانيك فيراتي اللي بداو يلحقوا لا ماتوريتي ديالهم لافان تاع لي فانتان وعندهم خبره في الشامبيونز ليغ تانيك. فيراتي في لي ماتش دو بول تاع لورو كان بليسي، مي لوكاتيلي سيتي ان تري بون امبلاسون. ما نساوش ميليو تيران تاع ليتر دو ميلون باريلا 24 او لاعب 65 ماتش هذا العام، كاليتي فيزيك انكرويابل، جوار اكسبسيونيل تاع لينتر دو ميلون باريلا. وبيان سور لو جوار تاع لاريير غوش تاع لايس روم سبينازولا لي دوماج تبليسا. دونك هادوما لي زيليمون اللي كان يعتمد عليهم اللي طلع ليكيب ديطالي من الكلاسمون من 21 كانوا 21 تحت بيت قال رجعهم نيميرو 7 مونديال باللعب جديد هذا اللي يسميوه دوكا لو موند دو فوتبول بتيكي ايطاليا. بلا ما نساو لو ستاف تكنيك اللي معاه اللي كانوا كامل دونسيان جوور يلعبوا مع مونتشيني في لا ساندوريا في 92 واللي خسروا لا فينال في لو ميم ستاد هذا في ويمبلي وين راح يلعبوا لا فينال تاع لورو. خسروا لا تشامبيونز ليغ 92 كونتر ليكيب تاع برشلونه بوت تاع رونالد كومان. تريبا ليكيب تاع لا ساندوريا باسكو هذاك الوقت ما كانت سهله باش تربح سكوديتو، كانت دوميناسيون توتال تاع الميلان اسي تاع بيرلوسكوني. بون لو ستاف تكنيك تاعو داخل معاه جانلوكا فيالي، البيري جوفاني، اتيلو لومباردو، فوستو سالسانو. هادوما لي مومبر تاع ستاف ديالو. دونك اذا يربحوا لا فينال ان شاء الله في وامبلي راح تكون اون بيل ريفونش ليكيب تاع لا ساندوريا جان. وما نساوش لامبورطونس اللي مدها مونتشيني لي جان. كان ابري 2 موا ملي شد ليكيب ناسيونال كان عيط نيكولا زاينولو لي سبور تاع لايس روم اللي كان ما لعبش مام با دقيقه في ليكيب اسبوار. دونك كان بعت ان ميساج فور كاع لي زونترينور تاع الكالتشو بلي الفو فار كونفيونس لي جان تانيك باسكو ليكيب تاعو دركا لي راي دوميني. عنده واحد 5 جوار
اكسبيريمونتي فايتين 32 ans. لو ريست كامل entre 22 et 29 ans. دونك او تاكل على اون بون بالونس في ليفيكتيف ديالو، وان شاء الله تكون فيكتوار لو 11 ان شاء الله. لا بروشين فيديو ان شاء الله راح تكون على ليكيب اسبانيول تاع لويس انريكي، باسكو على بالنا حنا في شمال افريقيا كان بزاف متشددين تاع اف سي بارسيلون، وراح نديرو فيديو شابه ان شاء الله. نديرو لي زاناليز تاع لي تاكتيك تاع لويس انريكي ولي دو اسبوار دو فوتبول اسبانيول، بيدري اللي ابدع هاد لا كوب هادية مع اولمو. واذا عجبتكم فيديو عاونونا بالاشتراك ان شاء الله، وان لايك باش يزيد التفاعل ان شاء الله تاع القناة. السلام عليكم. نحب ليل